ايه ده بقى؟ بيفرشوا قطع اشجار؟ كان سيراميك على ايامي. ايوه، هتعيشوا ازاي هنا كده يعني؟ حط ريد. ماشي. زلط. ايه يا جدعان؟ دي ايبوكسي. مادة الايبوكسي، اه. تمام. وريني الشكل النهائي. ماشي، بينضف. بيلمع. اوه. يا ولاد اللذينه. جامده قوي. ايه ده؟ ايه ده كمان؟ دي اوضه اطفال دي. ماشي. حطينا الماده اللي بتحول الدنيا. بنلمع. ماشي. الارضيه شكلها جامد قوي. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ ده البنت اللي هتنام هنا هتعيش احلى ايام حياتها، احلى نومه في حياتها. جامد قوي اقسم بالله. ايه ده؟ ده مطبخ بقى، ماشي. رمله. زلط. ايه ده؟ ده بقى بحر. الارضيه بتتحول. اجمد من السيراميك واجمد من الخشب. تمام، مرحله التلميع اللي بتنطق كل حاجه بقى. رايقه، تحس ان انت ماشي اصلا على الشط. يعني الست اللي بتطبخ هتطلع احلى اكل بالمنظر ده. رايق قوي. احلى من السيراميك مليون مره. دي ايه ده؟ اوضه نوم دي اكيد بقى. ماشي. اوه. اوه. اديني بقى تلميعه، التلميعه دي بتغسلني من جوه. ماشي. يا ولاد اللذينه، انا نفسي في اوضه زي دي. جامد قوي، الارضيه جامده قوي. تخش عليها في البنك بقى. ماشي. الخلطه دي بتعمل سحر. اديني في التلميعه. ماشي. وريني الشكل النهائي بس، يا عيني يا عيني. ايه ده يا جماعه؟ دي تعمل لها 2000 جنيه مستريح الارضيه دي. اوه. دي اوضه اطفال، ده بديب. لا، دي ممكن تعدي 2000 جنيه بشويه، ممكن 3000 عشان الدباديب كتير. بس شكلها هيبقى جامد ولا ايه؟ ايوه، لما عشان نشوف. يا عيني. بعد التلميع بتختلف خالص. ده الطفل اللي هنا هيتدلع احلى دلع. جامد قوي الصراحه. اللي بعده. اه. ورود، دخلنا في الورود بقى. وايه لايقه ملون الحيطه. جميله دي هاديه ولذيذه قوي الصراحه. انا نفسي اعمل شقتي كده. تتكلف لها كام دي يا جماعه؟ اه، ورود بقى حلوه دي كده، انت في بستان بقى. انت هتنام في فين بين الورود؟ رايق رايق قوي. والله ما عنديش مشكله اصرف ال 2000 جنيه اللي معايا واعمل الارضيه دي. فداها.